خير المال. ألف الصلاة على النبي، على النبي صلى الله. ألف الصلاة على النبي، النبي صلى الله. النبي صلى الله محمد خير البشر. النبي صلى الله ألف الصلاة على النبي، النبي صلى الله صلوا عليه يا من حضر. النبي صلى النبي صلى صلوا عليه يا من حضر. النبي صلى. ماشي ماشي. رمضان جانا بنوره، يا محلى طلت وخيره. الله رمضان جانا بنوره، يا محلى طلت وخيره. صلي. ألف الصلاة على النبي. استقبال الشهر الفضيل. شيء اكيد، هاي احنا كل سنة متوارثين، يعني هاي الشيء الاستقبال مال رمضان يعني من جيل الى جيل لحد هذا يومك يعني، والناس كعادة وتقاليد يعني كل سنة منتظرين هذا اليوم فقط، يعني بالزبير، يعني مو غير محافظة او في شيء، لا، بس بالزبير هذا القانون مال رمضان والاستقبال. فانت شنو رايك بهذه الاجواء؟ والله اجواء، السلام عليكم اخوان، نبارك للشعب العراقي والامه الاسلامية قدوم شهر رمضان مبارك، ان شاء الله شهر خير ومحبه وتسامح ان شاء الله. فبصراحة انا من سكنت محافظة كركوك، ولاية الزبير، ولكن انا ما عايش بالزبير، من عمر 3 سنين هناك رايح. فاليوم يعني جيت على وشك اشوف الامسيه هاي الرمضانية يقومون بها ان شاء الله. فحسب ما سمعت هي يعني ما شايفها، يعني ما صار باي محافظة هاي الامسيه، بس بالزبير، اي نعم. نعم، شنو رايك بهاي الامسيات؟ اكيد راح تزيد التسامح بين الاهالي، إي نعم. التآخي بيناتهم. اي نعم، يعني بصراحة هي هيك امسية تزيد من التسامح والاخوة بيناتنا ان شاء الله، وامسيه جميلة. كان منطقة بالبصرة تسوي استقبال لشهر رمضان المبارك، انتم تتميزون بهذا الشيء. هذا الشيء بس بالزبير عندنا موجود، هذا موروث تراثي قديم، احنا ما حبينا يندثر صراحة. يعني هو بالاساس اذا ترجع لي يعني موروث خليجي قديم، تمام، احنا خذينا عن اب وجد وظلينا نحيي به، وحتى على قولتهم هذا اللي جاي نسوي احنا كله دفع مادي، يعني على قولتهم شلون اوصف لك الفكرة؟ دفع ذاتي من عندنا يعني. وهاي كل سنة برمضان اول يوم وليلة 15 من قرقيعان ونهاية رمضان اللي هي ليلة الوداع نسميها احنا، تمام. وعندنا مرات نطلع ابو طبيله المسحرش يسمونه احنا عندنا، الساعة بالثنتين او بثلاثة نطلع نفرين او ثلاث نفرات نطلع نسحر العالم. الله.